واحد الدري قال لي واحد ال commentaire، صحاب لو غادي يقلقني، صدق كيضحكني اللي تلاقيتو كنقول له هاد النكته. قال لي واش كتمشي ولا كتكركبي؟ سلام، انا سلمى، سميتي محسن، عندي 28 سنة وفيا 140 كيلو. وفيا 120 كيلو. واش انت متقبل راسك؟ متقبله راسي بزاف، عاجبني راسي. ماشي مشكل اني le fait ان الواحد ما يكونش متفق معايا، le fait ان الواحد يحترمني. ولكن cela veut pas dire بلي ما كنديرش شي حوايج باش انني نحسن من الصحة ديالي اولا le corps ديالي. تعلمت نحترم راسي لاني كنت انا هو العدو ديال راسي بحد ذاته، هادشي اللي خلاني نكون الانسان اللي عليه دابا. شنو هما les commentaires اللي كيجوك من عند الناس وكيعجبوك؟ وحده كتقول لي keep going، يعني كنت انا في struggle ديالك، وصراحة انا كنحس بداك الشيء اللي كتقدمه. زوينة واخا غليظة. مزيان نشوفوا انسان بحالك، يعني اللي نشر لينا هاد ال body positivity لان محتاجينها في المغرب. داك الغلط ديالك عاطيك داك l'effet baby face، يعني كتباني صغيرة وكل شيء. وشنو هما les commentaires اللي ما كيعجبوكش؟ شحال هادي كان شي commentaire كيتقال ليا كيضرني، اما دابا حيت متقبله le corps ديالي، عارفه باللي راه كاينين فيه حوايج خايبين كاينين فيه حوايج زوينين، واي واحد عنده الحق يقول اللي بغا. يعني جيت تحسبهم راه غتلقى مقابل كل commentaire négatif كيجيني راه تلقى اني وليت un millionnaire. هو الصراحة dépassé ديك l'étape ديال ان ما يبقاش يعجبني شي commentaire. littéralement كتلقى واحد كيكتب لك انت اصلا معكاس فاشل حيت انت غليظ. واحد الدري قال لي واحد ال commentaire، صحاب لو غادي يقلقني، صدق كيضحكني اللي تلاقيتو كنقول له هاد النكته. قال لي واش كتمشي ولا كتكركبي؟ شنو تبغي تقول لشي واحد اللي ما متقبلش الجسد ديالو؟ اللي غادي نقول ليه هو بعدا نطلقوا من le fait ديال ان ربي اللي خلقنا، وربي ايوا خلقنا مختلفين، ما يمكنش نكونوا كاملين بحال بحال. عاد من بعد انت ما تركزش على le packaging اولا الشكل ماشي مهم كاع، هو مهم دابا في يعني في العالم ديالنا c'est vrai، mais الا كان عندك un potentiel، عندك un talent، عندك شي حاجة مهمة، راه le corps ديالك ما كيبقاش كاع كيعطي اهمية، واللي بغى يهضر يهضر. شوف، كنقول ان المسالة كتعلق بك انت، كل واحد زوين بالطابع ديالو. même les parents ديالك ما كيفهموكش، mais انت اللي خاصك تفهم راسك، لان هادشي كيجيب la maturité. We love this. We love this. We love this.